هذا الوطن لازم نغير حاله، يرجع نفس ما كان عالي ومهيوب. شي رجع ذا ما يحكمون رجاله، الخير يطفح منه بس عالجيران، وابن الوطن ما بيها تمرة سلاله. تلقى الشباب بالدول مرتاحين، وتلقى العراق بمسطرة العمالة. ما ننتخب فاسد بعد من اليوم، والرايد يرشح يحطها بباله. واعي الشعب ما ينخدع بكلاوات، والشيخ خل تنتخبه بس دلاله. لو ننخدع بيهم بعد 10 سنين، مو كهرباء نطلب مهفه ولاله. السلطة مهرة، السلطة مهرة تريد واحد خيال قد كلمته وصدقية كل أقواله. الصوت أمانة وبين صعد المعروف، الساكت وتحكي بمكان أفعاله. هي الحقوق ترجع تريد حقوق، من يطلب ويبشر نعم يجراله. نريد واحد يشتغل مو تمثال، يعين ويبني ونشوف أعماله. ايد اليمين يصير للمحتاجين، ايد اليمين يصير للمظلومين، ويوميا خل يطلع فرق جواله. بالبنية يهتم والشعب والخدمات أكثر بعد من اهتمامه بحاله. طبع الأصيل الما قبل يصبح ذيل، ما يتعب التاريخ يتعناله. والما يبدل موطنه بمال الكون، كرسي القيادة يلوق لو يحلاله. هو الشجاع، هو الشجاع تحبه مو بس الناس، حتى الوطن هم يفتخر بأمثاله، حتى الوطن هم يفتخر بأمثاله.